السلام عليكم. وعليكم السلام. بخير؟ ça va الحمد لله، انت مزيان؟ شوف، غادي نوريك شي امثلة صوبناهم بالذكاء الاصطناعي على شكل تصاور، والمطلوب منك هو انك خصك تعرفي شنو هو المثال بالضبط من خلال التصويره. متفقين؟ مرحبا، صافي واخا. OK، انت كاين هاد التصويره. المهم انا كتبان لي طيارة حمار، تكون من حمار الطياره. هذا من الحمارة للطيارة. برافو عليك. نشوف هذه. ما عرفتش، لا ما عرفتش. هذاك حمار هز عصا، زعما ضربو حمار الليل. برافو عليك. وهذه؟ ضربك حمار الليل. راس البزار. لا. ولا شنو؟ كيقولوا العطار كيشم ريحه حانوت. هي وهذه؟ دخل سوق راسك. لا، زيد زيد. ردوا مثال. شنو هو المثال المغربي اللي كاين هنا؟ من الطيارة للحماره والحمارات. من الحماره للطياره. الطيارة. voilà، قلبتيهم انت. وهذه؟ اش داني القرع مشط ليه راسو بحال هكا. سميتو مشطو القرع راسو. voilà، داني مشط القرع راسو. برافو عليك. هذه كانت كيقولوا ولو يا والو. ولو طار سمعت. ولو.